بعد ما حكينا بالحلقة السابقة عن الموسيقى الدينية في سوريا كجزء من التراث الثقافي اللامادي، نتكلم اليوم عن الموسيقى القومية. وكما سبق وذكرنا في حلقة سابقة، الموسيقى القومية في سوريا هي موسيقات قومية لأنها تنبع من تراثات هووية أو ثقافية خاصة. قلنا سابقا إن هناك عدة قوميات موجودة في سوريا، منها الكبير جدا القومية العربية، وهناك قوميات أصغر. هذه القوميات لها موسيقاها الخاصة. اليوم سنحاول أن نتعرف على أهم السمات الموسيقية لمختلف الموسيقات القومية الموجودة في سوريا، ونبدأ بالطبع بالموسيقى العربية لأنها هي الأكثر وجوداً والأكثر انتشاراً في كل الأرض السورية. شهدت المدن السورية الكبرى دمشق، حلب، اللاذقية، حمص، حماة في بداية القرن العشرين نهضة موسيقية بفضل النوادي الأدبية والنوادي الموسيقية التي أنشئت في ذاك الوقت مع بداية تفتح المجتمع المدني السوري. كانت هذه النوادي أو الممارسات الموسيقية التي تأتي من هذه النوادي مخصصة بشكل خاص للرجال. لماذا؟ لأنه بكل بساطة لم تكن المرأة قد أخذت مكانتها في المجتمع كما هي الآن. وإن كنا نلاحظ في مكان خاص وهو في حلب مدينة الموسيقى ومدينة التراث الأصيل في سوريا، عرفت شيئا خاصا، عرفت ظاهرة خاصة، هي ظاهرة الخوجات. والخوجات هي فرق موسيقية للنساء فقط تنتقل بين البيوت وتغني وتعزف، ومنهن أسماء لمعت كثيرا، أكثرها شهرة بالطبع هي ماري جبران. لم يبدأ الكلام عن الموسيقى العربية بهذا التخصيص إلا في بداية القرن العشرين، وتحديدا في 1932 عندما عقد مؤتمر الموسيقى العربية الأول في القاهرة. وقد كتب آنذاك الكونت ديرلانجي كتابا بعنوان الموسيقى العربية، يعتقد أنه أول كتاب يتكلم عن هذه الموسيقى كما قلنا بتخصيصها العربي. هذا لا يعني أنه لم تكن هناك كتبا تكلمت عن الموسيقى، إذ لا ننسى أن هناك كتابا ظهر في القرن السابع، كتاب النغم، وكتبه يونس الكاتب. ثم بعد ذلك في القرن العاشر ظهرت كتابات الفارابي الشهيرة، كتابات في المقامات وفي الألحان وفي توزيع الألحان وفي أثر الموسيقى. وعندما نتكلم عن الموسيقى العربية
نتكلم عن جزئين في هذه الموسيقى. نتكلم عن القوالب الغنائية ونتكلم عن القوالب الموسيقية. ففي القوالب الغنائية عندنا مجموعة من هذه القوالب. أولها القصيدة. القصيدة وهي قالب غنائي كما قلنا تقوم أساساً على الكلمة، على وجود قصيدة، وهذه القصيدة يؤديها المغني بدون موسيقى، وإنما فقط يعطي اللحن بكلماته بصوته بأدائه. بعد ذلك صارت الموسيقى تتدخل مع هذه القصيدة، مع هذا الإلقاء، وهي موسيقى ارتجالية. والآن نجد في كثير من الأحيان أن هذه الموسيقى تطغى على القصيدة أو على الكلمات المغناة في هذه القصيدة. القالب الثاني هو قالب الليالي، والليالي يأتي اسمها من كلمة يا ليل المكررة. يقوم المغني أثناء تقديم الوصلة، والوصلة هي مجموعة من المقاطع الغنائية والمقاطع الآلية مشتبكة مع بعضها. عندما يقدم الوصلة، في هذه الوصلة مقطع اسمه الليالي، يقوم المغني بتكرار كلمة يا ليل، وأحيانا يا ليل يا عين، ولكنه لا يعيد ويكرر الكلمة على نفس المقام أو على نفس اللحن، وإنما يتلاعب فيه ليظهر براعته في الغناء وفي التحكم بالمقامات الموسيقية. القالب الثالث هو قالب الموال، والموال يمكن أن نقول إنه الآن أكثر أنواع القوالب الغنائية استخداما في الموسيقى العربية في سوريا وفي المنطقة بشكل عام. والموال له قالب عروضي خاص سنتكلم عنه بعد قليل. أمان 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 يا قلب يا قلب يا قلب إن كان لك عينين وترابهن يا قلب إن كان لك عينين. والتوشيح هو أكثر القوالب استخداما في الغناء العربي الكلاسيكي، سواء أكان دينيا أم دنيويا. وحتى يمكن الآن أن نسمع الكثير من الموشحات التي تستخدم الشعر المحكي أو الزجل. والتوشيح كثير الأنواع والتقسيمات، وتختلف هذه الأنواع حسب المقامات المستخدمة وحسب الأزمنة التي يقوم عليها التنويط الموسيقي. القالب الخامس هو الدور، وهو أتى من مصر، والدور يؤدي بشكل أساسي المغني، ومؤدي الدور تصاحبه جوقة أو كورس تعيد بعض الجمل الأساسية في ما يقوله المؤدي أو المطرب وتكرره. وطبعا هناك دور للآلات، لكن لا تطغى الآلات والقسم الموسيقي على القسم المغنى أو القصيدة المستخدمة في الدور. القالب السادس هو القدود، وهو الأكثر شيوعاً وأكثر تمثيلاً للتراث الموسيقي السوري، وخاصة في مدينة حلب، حيث تأتي صفة المدينة إلى القد فيقال قدود حلبية. واسم القدود يأتي من قد، والقد هو القدر، والقدود هي أغاني موضوعة على ألحان معروفة
تستفيد هذه الأغاني من الألحان المعروفة لكي تحقق انتشاراً وقبولاً لدى الجمهور. ابعت لي جواب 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 وطمني، ولو انه عتاب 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 لا تحرمني. وابعت لي جواب، ابعت لي جواب، ابعت لي جواب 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 وطمني. اشتهر في تقديم القوالب الغنائية في سوريا عدد كبير من المغنين في التاريخ السوري الحديث، نذكر منهم بشكل خاص صبري مدلل، حسن الحفار، محمد خيري، والأشهر الآن صباح فخري. إضافة إلى القوالب الغنائية إذن عندنا القوالب الآلية، القوالب الموسيقية الآلية، وهي عديدة، أهمها وأكثرها انتشاراً هو التقسيم. والتقسيم عزف ارتجالي يقوم به عازف من التخت الموسيقي، عادة يكون عازف العود، ولكن لا يقتصر فقط على عازف العود، فنسمع تقسيمات للكمنجة وتقسيمات للقانون. هذا التقسيم لا يخضع إلى نظام محدد، وإنما يعود إلى مزاج العازف وإلى المقام الذي يختاره أو المقامات التي يختار العزف عليها. وجرت العادة أن تبدأ الوصلة بتقسيم يقدمه العازف الأكثر دراية وخبرة، ثم قد تظهر تقسيمات أخرى خلال الوصلة. القالب الموسيقي الآلي الثاني هو الدولاب، والدولاب لحن بسيط يسبق الأغنية، ويتكون عادة من جملة قصيرة تكرر مرتين، ثم جملة أطول تكرر 3 مرات. القالب الموسيقي الآلي الثالث هو البشرف، وكلمة بشرف تأتي من الفارسية بشرو، وبشرو تعني إلى الأمام، وهذا يدل على مكانة البشرف في الوصلة الغنائية، إذ عادة ما تبدأ الوصلة به.
الموسيقي الآلي الرابع هو السماعي، والسماعي مثل البشرف ولكنه أقصر منه، وهو له نفس الوظيفة للبشرف، فهو يقدم للوصلة ويمكن أن يستخدم في داخل الوصلة للتحضير للأغاني وللتمهيد للمقامات التي سيجري استخدامها. القالب الموسيقي الآلي الأخير هو التحميلة، والتحميلة تتكون من مقطعين يقومان على نفس التقطيع الإيقاعي ومن زمن متساو. المقطع الأول يسمى الكود وتقوم بعزفه الفرقة، ثم يليه مقطع ثان اسمه الجواب يقوم بعزفه عازف واحد يرد من خلاله على المقطع الأول الكودة التي عزفتها الفرقة. الموسيقى القومية الثانية المعروفة في سوريا والمساهمة في التراث الثقافي اللامادي في سوريا هي الموسيقى الكردية. وفي البداية يجب أن نذكر بأن الشعب الكردي لم يحظى حتى الآن بدولته. عندما قسمت المنطقة تشرد هذا الشعب إلى 4 دول مختلفة وعاش كثيرا من المظالم، وهذا ما انعكس موسيقيا في وجود مقام اسمه مقام الكرد، وهو مقام حزين. تستخدم الموسيقى الكردية آلات خاصة بها. قد نجد أحيانا آلات مشتركة مع الموسيقات الأخرى مثل الناي، لكن هناك آلات خاصة بالموسيقى الكردية، منها آلات وترية مثل الكمانجي، والكمانجي تشبه الكمانجة أو الكمان، وهي مؤلفة مثله من 4 أوتار فوق قطعة من الجلد، وهذه الآلة مخصصة لغناء الأساطير والأناشيد الملحمية. كما هناك آلات نفخية مثل البولور، وبشكل خاص الزرنة، والزرنة هي مثل المزمار ولكن بصوت حاد جدا. أما من الموسيقيين ومن المغنين الأكراد فقد انتشرت أسماء معروفة جدا على امتداد انتشار الشعب الكردي في سوريا، منهم مثلا كربيت حاجو، ومنهم المغني الأرمني الأصل المشهور جدا تغران أو دكران، ومنهم أيضا الملحن رشيد الصوفي. أيضا نتكلم عن الموسيقى الإيزيدية عند الشعب الإيزيدي، والإيزيديون ينتمون إلى القومية الكردية لكن لهم خصوصيات دينية وطقوسية وعقائدية مختلفة قليلا. والشعب الإيزيدي هو الشعب الوحيد الذي تحوي ثقافته على مكانة مقدسة للموسيقى،
ويعود هذا الاهتمام الخاص أو هذا التقديس للموسيقى عند الإيزيديين إلى الحكاية الأولى، حكاية الخلق عندهم المرتبطة جدا بالموسيقى. تقول الحكاية إنه عندما أمر الله الملائكة وعلى رأسهم الملاك طاووس ملك أن يحولوا الأرض المغمورة بالمياه إلى يابسة، لم يجد هؤلاء الملائكة مكانا يضعون عليه أو ينصبون فيه خيمتهم، فجاء العازف النوراني قاضي شلو وعزف بطنبوره، فخرجت الأسماك من الماء ونصبت نفسها أرضا يابسة لكي تتثبت أوتاد خيمة الملائكة فيها. ومن ذاك الوقت أصبح الطنبور آلة مقدسة عند الإيزيديين. وللطقوس والشعائر التي يحييها الإيزيديون علاقة قوية أيضا مع الموسيقى، إذ أن هناك الكهنة أو ما يساوي الكهنة، وهم القوالون الذين يرددون الأغاني والأناشيد الدينية في هذه الاحتفالات. والقوالون لهم نظام تراتبي محكم مؤلف من 3 مستويات، وحضورهم لا بد منه في المناسك والمشاعر الدينية التي يحييها الإيزيديون، فهم الذين يقدمون الأغاني والأناشيد، كما أنهم هم من يحتفظ بالآلات المقدسة مثل الطنبور والدف والشباب. أيضا هناك الموسيقى الشركسية الخاصة بالثقافة الشركسية التي أتى بها معهم الشركس عندما هجروا من مناطق وجودهم في شمال غرب القوقاز في القرن 19. يتميز الشركس بقوة حفاظهم على تراثهم القومي، فهم يتكلمون لغتهم الخاصة ولهم موسيقاهم الخاصة ولهم رقصهم الخاص، وحتى عندهم آلاتهم الموسيقية الخاصة. أكثر هذه الآلات حضوراً في الموسيقى الشركسية هو بالطبع الأكورديون، وله تسمية خاصة عندهم اسمه البشينة. وهناك الآلات الوترية مثل الأبابشينا والشيكابشينا، إضافة إلى الآلات الإيقاعية المتنوعة مثل البربان وغيرها. وأخيراً هناك الموسيقى الأرمنية، وقد حافظ الأرمن مثل الشركس على ثقافتهم وعلى موسيقاهم الخاصة وعلى طبعا لغتهم الخاصة، سواء الأرمن الذين هاجروا إلى سوريا قادمين من تركيا في بدايات القرن 20 أو الأرمن الذين بقوا في سوريا منذ وجود مملكة أرمينيا في القرن الأول إلى القرن 3 ميلادي، وهم كانوا موجودين في شمال غرب سوريا. الأرمن يستخدمون لغتهم وموسيقاهم الخاصة في الأغاني، ولهم آلة خاصة جدا هي الدودوك، ويقال إن الدودوك لا يمكن أن يكون أرمنيا ويعطي الصوت الخاص به، وهو صوت حزين جدا، إلا إذا كان مصنوعا من خشب المشمش، وخشب شجر المشمش الموجود في أرمينيا حصرا. ضمن الكلام عن الموسيقى كمكون أساسي من التراث الثقافي اللامادي في سوريا، يجب التوقف عند القوالب الشعبية، قوالب الغناء الشعبية، وهي كثيرة جدا وعديدة، وهذا أمر طبيعي إذا ما أخذنا بعين الاعتبار الثقافات المتنوعة واللغات المتنوعة التي تداخلت وتمازجت في الأرض السورية. يا حلو أنا يا مسلين يلي بنار الهجر كوين. يا حلو يا مسلين يلي بنار الهجر كوين. إلا المدام يا حبيبي وسقيني يا عين من كتر الشوق. أهم قالب شعبي وأكثره انتشاراً وسبق أن ذكرناه في بداية هذه الحلقة هو الموال. الموال يمكن أن يكون من أنواع مختلفة، يمكن أن يكون موال سياسي، ممكن أن يكون موال عاطفي، ممكن أن يكون موال حماسي إلى آخره، أشكال كثيرة، ولكنه أيضاً يختلف بتركيبته الداخلية،
ببنيته، فهناك نوعان من الموال السوري. الموال الأول هو المتعارف عليه بشكل واسع والمنتشر ليس فقط في سوريا وإنما في كل المنطقة، منطقة شرق المتوسط، وهو الموال المتكون من 4 شطرات. هذه الشطرات تتميز بأن السلاسل الأولى منها تنتهي بنفس القافية، يعني هناك ما يسمى باللغة العربية الفصحى الجناس. هذه القافية الثابتة لا تعطي دائما نفس المعنى، وإنما هي في كل مكان في كل شطرة لها معنى مختلف، يأتي من تجميع كلمتين مع بعضهما، أو من إعادة نطق كلمة بشكل مختلف، أو من استخدام أكثر من كلمة بلهجات مختلفة. الشطرة الرابعة تكون متميزة عن الشطرات الثلاث الأولى. هذا هو النوع الأول من الموال. أما النوع الثاني وهو الذي يسمى الموال السوري أو الموال السبعاوي أو الموال الشرقاوي، وهو الموال المكون من 7 شطرات، والذي اشتهر بشكل خاص في شرق سوريا. هذا الموال للأسف بدأ يضيع استعماله، بدأ ينفقد لصالح الموال الرباعي، لأن الموال الرباعي أسهل في التأليف وأسهل في الغناء وأسهل على الموسيقيين الذين يدخلونه في أغاني، خاصة في الأغاني الحديثة ذات الموسيقى السريعة والتي تتشابه كلها مع بعضها. يغنى الموال بصوت منفرد يقوم بتأديته المغني قبل الدخول في أغنيته أو عندما يقوم بتأدية دوره في الزجل في المحاورات الزجلية. وأداء هذا الموال يكون عادة باستخدام بعض الكلمات المفتاحية التي تعطي انطباعا زائدا عن الكلام الذي يحتويه الموال، مثلا كلمة أوف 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 في البداية والتي تعبر عن الأسى والحزن، كلمة يا ليل يا ليل يا ليل مثل الليالي، كلمة ماماي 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 التي تنادي الأم، كلمة يابا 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 التي تنادي الأب، أو كلمات حبيبي التي تعني حبيبي. أوف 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 يا فكر اللي شغلني ليل ونهار، وحب اللي بنيته سنين ونهار، يا فكر اللي شغلني ليل ونهار، وحب اللي بنيته سنين ونهار. الشكل الثاني من الغناء الشعبي هو العتابة، والعتابة تقوم على بيت شعري واحد، وهذا البيت يحكي حكاية، يحكي حدثا. يقسم بيت العتابة إلى 4 أشطار مثل الموال تقريبا، ويؤدى بصوت واحد بمصاحبة آلة واحدة، عادة تكون العود أو الربابة أو المجوز. نرى الآن في سوريا أن هناك آلات جديدة مستحدثة دخلت على هذه الموسيقى الشعبية، مثل السنتيزر أو الأورج الكهربائي، والتي تحل محل الآلات التقليدية وتؤدي صوتا بعيدا جدا عن الصوت الأصلي لهذه الآلات. الشكل الثالث للغناء الشعبي هو الميجانا. في الميجانا عندنا أيضا 4 شطرات، لكن هناك اختلاف قليل عن بقية الأشكال الشعبية، وهو أن الشطر الأول يسمى الكسرة أو المطلع، وفيه تكرار لكلمة ميجانا 3 مرات، يا ميجنا يا ميجنا يا ميجنا. وهناك نظريات كثيرة لتفسير كلمة يا ميجانا، معنى كلمة يا ميجانا، أكثرها انتشارا وقبولا ربما أنها تأتي كتحريف لجملة أهلا بمن جاءنا للترحيب بالضيوف. الشكل الشعبي الخامس هو الزجل،
والزجل في الأصل هو نوع من الشعر، من الكتابة الشعرية، ينتشر من أسبانيا وحتى المشرق، وفي أسبانيا ما زال ممارسا حتى الآن باسم الثخيل. والزجل يعني أو زجل تعني باللغة العربية رفع الصوت طربا، وهذا يعطي معناه، ويعني أن يكون هناك من يستمع إلى ما يقوله الزجال. والزجال هو الشاعر أو المؤدي الذي يشترك في مناظرة زجلية، والمناظرة الزجلية تكون بين مجموعة من الزجالين يتباهون ويتفاخرون بالعواطف، إما الكرم أو الجود أو الإقدام أو الشجاعة أو المجد أو الشرف إلى آخره. الشكل الخامس من الغناء الشعبي هو النايل، والنايل هو من اختصاص منطقة الشرقية في سوريا، منطقة الفرات، وهو يكاد يكون متخصصا بأغاني الحزينة والكوارث والمصائب، وهو له لحن حزين وبطيء جدا. أما شكل السويحلي وهو الشكل السادس من الغناء الشعبي، فهو يشبه النايل كثيرا، ويتكلم أيضا عن نفس الموضوعات تقريبا، لكنه من وزن أسرع قليلا، ويستخدمه المغنون عادة لكي يكسروا حالة الحزن والشعور بالألم التي يبثونها من خلال غنائهم للعتابة وللنايل. الشكل السابع هو الدلعونة، والدلعونة منتشرة أيضا في شرق المتوسط في كل بلاد الشام. والدلعونة يقال إن الكلمة أو التسمية أتت من الآرامية هيوا بنا إلى العون، ويقال إن هذا الاسم جاء من نشاط اجتماعي تضامني كان يقوم به أهل القرية الواحدة لكي يتساعدوا إما في حرث الأرض أو في القيام بعمل لا يستطيع صاحب الأرض أو صاحب البيت أن يقوم به لوحده، فيطلب مساعدة أهل الناس فيهبون إلى عونهم ويغنون على دلعونة. وشكل الروزنة شكل قريب جدا من الدلعونة، ويكاد يكون ملازما لها في الغناء. الروزنة أيضا لا نعرف من أين جاء اسمها، وإن كانت هناك كثير من النظريات حول هذا الموضوع، والأغلب أنها كانت اسم باخرة كانت تقوم بنقل الرجال الذين ساقتهم السلطات العثمانية للمشاركة في حرب البلقان أيام السفربرلك، ولهذا تغلب على الروزانة مشاعر الحزن التي لا نجدها عادة على دلعونة. الشكل التالي من أشكال الغناء الشعبي هو يحنينة، وحنينة كلمة حنينة تأتي من الحنونة، والمقصود بها عادة الأم، وعادة ما تكون أغاني حنينة أغاني تعبر عن المحبة والألفة والود والحياة العائلية. الشكل الثاني من الغناء الشعبي هو أبو الزلوف، وغالبا ما يبدأ مقطع أبو الزلوف بكلمة هيهات، وهيهات طبعا تأتي من الفصحى وتعبر عن الندم والحسرة. مقطع أبو الزلوف يرافق عادة العتابة ويرافق المجانة ويرافق كل الأشكال الأخرى من الغناء الشعبي. ولا ننسى بين أشكال الغناء الشعبي شكلا هاما جدا في شرق سوريا، وتحديدا في الرقة ومنطقة الرقة، وهو الملية. والملية القريبة من الموال أو التي تبنى على بنية الموال والقريبة من النايل، تعبر عادة عن قضايا اجتماعية وعن حكايات معروفة في المجتمع وتخص المجد أو الشرف أو حتى أحيانا الحزن. أيضا لدينا شكل الهويدلي، والهويدلي اسمه يأتي من الكلمة الأولى المستخدمة فيه يهويدل ويدلك يهويدل ويدلي، وهذه الأغنية أو هذا الشكل يستخدم عادة للدبكة، ويكاد محصورا في استخدام الدبكة، ويعبر عادة عن قصص الحب والغرام والأغاني الفرحة، القضايا الفرحة البعيدة عن الحزن. وهناك أيضا شكل علالا ولالا ولالا المنتشر في كل سوريا، ولا أحد يعرف من أين أتت هذه اللالا لالا،
لكننا نعرف أنه يستخدم بشكل خاص لدبكة بطيئة، وهذه الدبكة البطيئة ترافقها أغنية علالا ولالا ولالا التي أيضا تحكي عن الحب وعن القصص التي تخص الحبيبين أو التي تخص القرية بشكل عام. وعلا لولا لولا لا ليش زعلي يا خالة يابا ليش زعلي يا خالة وهي ما زعلت مني هي زعلت لحالها يابا هي زعلت لحالها والله لا عبي الجرة من ميتك يا العاصي يابا من ميتك يا العاصي وحبي راسه بيوجعه ليت الوجع على راسي يابا ليت الوجع على راسي. ومن الأشكال المعروفة أيضا شكل الهولية، والهولية هي شكل غنائي خاص بالمنطقة الجنوبية في سوريا سهل حوران وجبل العرب، ولها تسمية خاصة هذه الدبكة تسمى حبل مودع. أغاني الهولية كلماتها بسيطة وخفيفة وذات إيقاع غير ثابت. وهناك شكل آخر خاص بمنطقة جنوبية أيضا مرافق للهولية وهو الجوفية، ويقال إن اسم الجوفية يأتي من مكان وجودها الأصلي في منطقة الجوف في الحجاز. والجوفية تتميز عن الهولية بأنها تتحدث دائما عن المجد وعن الفخار وعن الشرف، ودائما فيها قوة وعنفوان، ولها دبكة خاصة بها أيضا وذات إيقاعات خاصة وذات حركات خاصة. وأيضا نتكلم عن شكل الحداء، والحداء في الأصل هو الغناء الموقع الذي يستخدم لمرافقة القوافل قوافل الجمال. وهذا الحداء تكون مقاطعه قصيرة واسم الواحدة منها الحدوى، وهي تستخدم حاليا لمواكبة الأعراس التي تقوم بنقل العروس من بيت أهلها إلى بيت عريسها أو بيتها الجديد، كما كان يستخدم في المواكب التي ترافق الحجاج العائدين من الحج. وأيضا هناك شكل من أشكال الخاصة بالجنوب أو المنتشرة أكثر في الجنوب، وهي السحجة أو الدحة. وتتميز السحجة أو الدحة أيضا بدبكة خاصة فيها إيقاع متميز لأنه يستخدم التصفيق، ولكن ليس التصفيق بضرب الكفين وإنما بسحق الكفين فوق بعضهما. وتقوم بهذه الرقصة بشكل عام مجموعة من الرجال بمشاركة امرأة. والزلغوطة أو الزغلوطة أو الزغرودة هي عادة بيتان من الشعر مقسمان إلى 4 أشطار تقوم المرأة بإطلاقها في احتفالات الاجتماعية أو في الاحتفالات الخاصة المرتبطة بالطهور، الختان، الزواج، الأفراح من أي شكل كانت. وتبدأ الزلغوطة عادة بكلمة مفتاحية هي أويها مكررة أكثر من مرة، وتنتهي عادة بكلمات موحدة هي التي تعطي للزلغوطة معناها، وهي ليلي ليلي ليش. هناك شكل منتشر في أكثر من مكان في سوريا
لكنه موجود بشكل خاص وبكثافة أكبر في الشرق في منطقة دير الزور، وحتى يصل أحيانا إلى حلب. وهذا الشكل كما يدل عليه اسمه حزين جدا، لأنه يتكلم دائما عن الفراق، والفراق إما يكون فراقا مؤقتا عند توديع الناس، أو عندما يكون الفراق النهائي في حالة الموت. ويوجد حالة اجتماعية خاصة في شرق سوريا، وهي أن هناك نسوة متخصصات بهذا النوع من الغناء، وعندما يحدث حدث أليم في القبيلة أو في عائلة ما يبحثون عن هذه النسوة لكي يأتين ويطلقن فراقياتهن التي تعبر عن الحزن أو التي تجيش عواطف الحزن الموجودة في مكان الميت أو في بيته. الشكل الأخير الذي أريد أن أذكره من أشكال الغناء الشعبي في سوريا هو الغناء الجزراوي. وهذا الغناء أو هذا الشكل له طبيعة خاصة جدا وله وضع خاص جدا، لأنه لا يسمى باسم الثقافة التي جاء منها، وإنما يأتي من اسم المنطقة التي يوجد فيها، منطقة الجزيرة السورية شمال غرب سوريا. هذا النوع من الغناء الشعبي يتميز بأنه يجمع من كل الثقافات الموجودة في المنطقة. في الحقيقة هذه المنطقة، منطقة الجزيرة، هي منطقة تداخل والتفاعل، أو كانت منطقة تداخل والتفاعل بين الأرمن والسريان والأكراد والعرب والتركمان وحتى اليهود. ولذلك نجد فيها أغاني يتناقلها الناس كل واحد بلغته، أو كل واحد يعتبر بأنه هو صاحب هذه الأغنية، وهي تدخل بشكل عام ضمن ما يسمى بالغناء الجزراوي. من هذه الأغاني المشهورة جدا حتى يومنا هذا أغنية صبيحة وأغنية يا دلهو يا دلهو.